بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روى الإمام مسلم رحمه الله تعالى من حديث جرير بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل لا يعطي على الرفق ما لا يعطي على الخرق، وإذا أحب الله تعالى عبدا أعطاه الرفق، ما من أهل بيت يحرمون الرفق إلا حرموا الخير. وروى الإمام البخاري ومسلم رحمهما الله تعالى من حديث أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله رفيق يحب الرفق في الأمور كلها. وفي رواية للإمام مسلم: إن الله رفيق يحب الرفق ويعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف وما لا يعطي على ما سواه. وعن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه، ولا ينزع من شيء إلا شانه. رواه الإمام مسلم رحمه الله. وروى الطبراني من حديث أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يحب الرفق ويرضاه، ويعين عليه ما لا يعين على العنف. وروى الإمام أحمد رحمه الله تعالى من حديث أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لها: يا عائشة ارفقي، فإن الله تعالى إذا أراد بأهل بيت خيرا أدخل عليهم الرفق. وروى الطبراني في الأوسط من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الرفق يمن والخرق شؤم. وروي أيضا عنه من حديث ابن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما أعطي أهل بيت الرفق إلا نفعهم. وصدق الرسول المصطفى الكريم عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم.